السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى كامل تكونوا بخير وانتم تشوفوا في الفيديو تاع اليوم. نرحب بكامل المشتركات تاوعي ونقول لكم مرحبا بكم في فيديو جديد معايا. اليوم جيتكم بريحة رمضان، الله الله، ريحة التوابل راها تفحفح عندي في الدار. جيت نوريكم كامل واش كاين توابل وش تشرو، خصوصا في رمضان. هنا كما كنتوا تشوفوا بديت هنا بالفلفله حمراء، فلفله حمراء هنايا، فلفل عكري، شريت فلفله حمراء حلوة وفلفله حمراء حارة، من نبغي ندير الفلفله ولا ندير الحارة. وهنا حقيقة الزوج تاعي هو اللي شرى les épices، انا كاين اللي مليتهم له غير في التليفون، وكاين اللي شراهم وحده. شرا تاني كراس الحانوت هذه واحد 10,000، كل واحد ويشري. انا نشري كمية تاع 10,000 تساعدني، 10,000 ولا 15,000، 15,000 ولا 10,000. هنا السكنجبير، هذا السكنجبير هادو ما على باليش نوعان ولا ما على باليش، المهم هادو جاوني ريحتهم للزوج كي السكنجبير. المهم السكنجبير ضروري في المحمر، نديرو به الحريره، نديروه في اشعه من حاجة. انا نبغي السكنجبير. هذا الكمون، كمون تاني نستحقوه، تاني نبغو نديرو حوت ولا. عندي فلفل اسود، فلفل اسود تاني نستحقوه كامل في المأكولات تاعنا. انا حقيقة راهم باقي لي les épices déjà راك نوريهم لكم، على هذيك ما غاديش نفرغهم. هذيك الكروية نديروها في تانيك حريره، نديروها في انا نبغيها في اللوبيا الخضراء، نبغي ندير شوية. هذا كركب، كركب تاني اللي ما يبغيش يدير الزعفران يدير الكركب، كاين اللي ما يبغوش الزعفران يديروا الكركب. وهادو المنافع تاع القهوة ريحتهم ما نحكي لكمش البنات، ريحتهم ما يتفحفح. يعجبوني التوابل، خصوصا في رمضان من نشروهم. هادو تاع البركوكس حقيقة، حتى العيد ولا ان شاء الله نديرو بركوكس. هادو تاع الحريره، les épices هادو خاصين بالحريره، شراهم حتى نجربهم ونقول لكم. هادو تاع اللحم، كاين توابل، كل حاجة وراه عندها les épices تاعها. كاين تاني تاع اللحم وكاين تاع الدجاج. البنات تاع الدجاج انا عندي، على هذيك ما شريتش. تاع السلاطه تانيك، انا هادي تاع السلاطه ما كنتش سامعه بيها حتى ليشتهم. كاين حتى قالك حتى كاين توابل تاع الفرماج، كي ديري les pâtes ولا les gratins كاين توابل تاع الفرماج، الذوق تاع الفرماج. ما شراهمش، ما لقاهمش، لكن كي نلقاهم نشريهم، وانتم تاني اذا لقيتوهم شروهم. وهنا هذه القرفه عود تاني نستحقها في كل شيء. هذا فلفل حب، هذه النجمة، نجمه الارض تاني كنستحقوها في المحمر هي والقرفه وكاع. هادو تاع المرق، هادو قال له تاع المرق، اي مرقه ديروها فيهم. هادو حقيقة ماهوش ضروريين. وهادو التوابل قال له قادر ديروهم، حشايش، ديروهم في البركوكس، ديروهم في الحريرة، على ما أظن، على حساب ما عقل. هذا الكيري تاع الدجاج، هادو توابل تاع الدجاج، هادو عندي. تانيك عندي توابل الشاورما تاني راه باقي لي. هذا البصل المطحون تاني كيجي بزاف بزاف البنات، في الدجاج، في اللحم، يجي تاني بنته روعه. وهذا الثوم تاني مرحي، شروهم تستحقوهم، تبغوا تتبلوا بيهم مرات، ما ديريش ما يكونش عندك الثوم ديري هذاك الثوم. وهذا اكليل الجبل تاني كيجي بزاف شباب في اللحم، في الدجاج، في كل شيء، هذا راه عندي منه بزاف. وهذا سانوج وحبه الحلاوة، ها هي حبه الحلاوة راه باقي لي، قلت ما نشريش حتى من بعد. وتانيك السانوج تانيك راه باقي لي. هادو تاني البنات ضروريين للخبز، المنافع تاع الخبز لازم تشروهم. وتانيك الرند انا غادي نزيد نشري، جاتني باش باقي لي بزاف. الزعتر تانيك ضروري للبنات تشروه، تبغوا ديروه في الماكلة، تبغوا ديروه في الدجاج، ولا ديروه في les sauces. تاع البيتزا ولا. انا هنايا البنات خويت كاع les épices اللي كانوا عندي وغسلت هادو، يعني غسلت تاع les épices، القواطه تاع les épices تاوعي، ويعني وفرغت هادو في journal باش يعني يقعدوا لي باش ما نخلطش بيناتهم. قلت ان شاء الله يا ربي يعني اللي ما شريتهمش، يعني لهم باقي لي شوية نكملهم هادو الايام، واللي ما شريتهمش نعاود نعمرهم. المهم البنات كان هذا هو الفيديو تاعنا تاع اليوم، نتمنى يعجبكم وينال رضاكم. ما تنسونيش بالتعليقات تاعكم الحلوين وال like فضلا وليس امرا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.